Donc, on va aborder une nouvelle leçon. Adam, on va aborder une nouvelle leçon. Donc, باش غادي نبدا une petite situation. عندي هنا deux lampes. Vous voyez هنا عندي deux lampes اللي كيكونوا عندنا في الدار en général. هاد les deux lampes en général, le fabricant en général, هادي خصكم تعرفوها. كيكتب il met des indications. Par exemple, هاد la lampe نسميها L1 هادي كاتب فيها 40V 60W. Non, 240, oui, 240 اجي انت دابا تيموان، خصنا ضروري تيموان، ان تيموان، واحد الشاهد اللي كيشهد لينا L1 كاتب فيها 240V 60W، سي سا. سيري لي L2 s'il te plaît. رجعت بلاصه 200V و 100W، صافي. هادو دو لون، خالي صافي شغل بلاصه. دابا السؤال المطروح اولا لو فابريكون شنو بغا يقول لكم ميساج. نبداو بهادي 240 اللي هنا و 240 اللي هنا، سي لا ميم شوز. C'est-à-dire كيقول لي si tu veux faire fonctionner cet appareil، حنا نهضروا en général عندي un appareil pas forcément une lampe. بالنسبه لي زوط اباري كيحط عليهم اون بلاك سينياليتيك، غير هادي دابا حيت زاجه و اكسيتيرا و اون لامب ما بقاش فين يكتب ليا في لامبول فوق في الزاجه. مي اون جينيرال تمشيو لاي جهاز عندكم في الدار كيكتب كاينه اون بلاك سينياليتيك. ما معنى اون بلاك سينياليتيك؟ لوحه وصفيه كتعطيني معلومات على الجهاز اللي غنخدمو. اول ميساج ديما نهتموا، اسمع الياس، بالرقم اللي حداه لا ليتر في. سي امبورطون الرقم اللي حداه لا ليتر في باش كيفكرني كاين غوندور ديال لا طونسيون. وشنو الرمز ديالها؟ او. دونك سيتادير او هذه اول حاجه. حنا غاديين بالتدريج. سي اون غوندور طونسيون، لا ميم شوز هنا طونسيون. لو فابريكون شنو تيقول لي لو ميساج؟ سي تو فو فير فونكسيوني سيت اباراي نورمالمون، يعني واحد الاشتغال عادي، ما يكونوش عندي جوج حالات خطيره اللي هما sur tension et sous tension. Je vais m'expliquer tout de suite. يعني إلا بغينا اشتغال عادي ديال الجهاز خاصنا نغديوه باش بأون أليمونتاسيون ولا بأن جينيراتور كي ديليفر 240 فولت ولا قريبه ليها. المهم ما تكونش بعيده. باغ اكزومبل الا غديت ب 110 فولت غيكون عندي ان موفي فونكسيونمون ديال لاباراي. باغ اكزومبل الا كان ليكليراج غتكون عندي ان فيبل اكليراج. باغ اكزومبل الا عندي ان اسبيراتور il va mal aspirer les poussières، ما غيجمعش ليا الغبره اللي في الزربيه. فهمتوا؟ هذه غادي نعيطوا لها سو طونسيون. مثلا هو طالب 240 فولت وانا غديت باغ اكزومبل ب 400 فولت، هذيك سو طونسيون ياك سو طونسيون ياك مابقاش سور طونسيون. تبعوا معايا راه جو كومونس ا فير دي زيرور ديناتونسيون. باها توكلت. قلنا يلا سي j'alimente les lampes avec 440 volts, qu'est-ce qui va se passer? غادي نكون en sous-tension ou sur-tension? Sur-tension. Qu'est-ce qui va arriver à l'appareil? Va tomber en panne. Très bien. Il va être endommagé. Il va être grillé. Je vais vous donner tout de suite, on va réaliser l'expérience pour comprendre ça. من هادشي كامل ما يمكنش نشغلوا ان اباراي بالزربه الياتوارمون، يعني بطريقه عشوائيه بلا ما نردوا البال لا بلاك سيناليتيك. هذه نعقلوا عليها، هذه مهاره خصها تكون عندنا، ماشي غير نلقى واحد الجهاز اجي انا صافي غنشغلو. نو سا سفي با، حتى نقرا لا بلاك سيناليتيك ديالو شحال خصو في التغذيه باش ما نخرجش عليه. فهمنا؟ هذه بعدا مهاره خصها تكون عندنا. دونك فوالا انا غادي ندير لكم هنا جو في ترافايي افيك كوا اجابه اجاج. انت ديك النعاس غادي نفيقك. tu mets ça avec et tu viens. يلا سنة فوالا شد هنا. انا عندي ان بروبليم نقاد هادو. شد هذا انا معوده عليك. شوف الياس فوالا شنو قلنا دابا عاد شنو المهاره اللي خصها تكون عندنا افون داليمونتي لا لامب؟ انا عارفه il faut lire
لهم في لا كلاس بو انسيني كيديروا لا بلاك سيناليتيك سيتادير هنا كيحطوها لنا هنا دونك هذه راه غنلقاو فيها قرا لي هنا شنو محفوره جو بونس 12 ولا 14 فولت في لو كيلو هنايا هاد لا زون الكبيره لا بورد سميتها لو كيلو هذا لو بلو هادشي تقرا بروميير اني كتكون 14 ولا 12 فولت جو بونس قرا كنعول عليه هو مازال شاب صغيره قال لي بزاف دونك ما نضيعو كيديرها بحال شي شاب لا راه باينه 14 ولا 12 فولت راه محفره هنايا انا دابا خص جو دوا اونلوفي مي لونيت باش نشوفها والو ما نعولش عليه دونك فوالا انا غادي نقول 14 فولت داكوغ لان انا مأكده منها حيت كنجبدهم واحد بحال هادي وكتكون فيها مكسوبه فوالا دونك غادي ندير لاليمونطاسيون ديجا هادي ا 3 فولت ما نخافش دونك ما غنكونش اون سور تونسيون اللي صعيبه هي سور تونسيون فوالا وغادي شنو اخر باقي هنا اون فوالا شفتوا دابا l'éclairage comment il est très très faible علاش باسكو جي اون سو تونسيون هنايا جي 3 فولت وهي راه باغا 12 فولت ولا 14 فولت قلنا 14 فهمنا دونك جو في الي جو سوي توجور اون سو تونسيون et ainsi de suite حتى كنوصل شحال هنا هادي فين كنشوف كله 12 فولت دابا هنا ان فونكسيونمون نورمال pour avoir une surtension شحال خصني هذه نغديها اكثر من 14 فولت بكثير فهمنا مي ما عنديش هنايا ما عنديش هاد لو شوا شنو غادي ندير كيسكو جو في فير لاحظوا معايا كيسكو جو في فير جو في ترافايي افيك اون اوتر لامب اللي مكتوبه فيها 3,8 فولت هنايا ça veut dire quoi 3,8 volts c'est quoi يعني il faut alimenter cette lampe avec une tension de 3,8 volts ولا قريبه ليها تفهمنا انا دابا غادي نضحي بهذه il va être grillé à une certaine alimentation il va être grillé غادي نضحي بها vous allez voir l'expérience تفهمنا donc je vais commencer يلا tu fais fonctionner voilà donc هنا on est à 3 volts يلا فين مشيتي دابا 4,5 فولت صافا قريبه 3,8 فولت داكور دابا فين غنمشيو قبل ما تمشي اتون 6 فولت كي جاتكم كبيره دونك vous allez une surtension vous allez voir ce qui va se passer شفتوا qu'est-ce qui elle est grillée صافي تفات عندي une surtension دارت فتحات صافي واضح واخا ميرسي بوكو رجع بلاصتك دابا شنو غادي نديرو لهذا العلماء سماو ce qui est inscrit par quoi le fabricant la tension nominale منين جات من لو نون يعني هو اللي سماها هو اللي عطاها رقم معين تفهمنا دونك هذه غادي نسميوها بالضبط tension nominale تفهمنا لا ميم شوز هذه tension nominale هادشي اللي غادي نديرو ما معنى نومينال قلنا جا اسم نو ما معنى نو يعني سماها الصانع دونك غادي نحتارو لا طونسيون نومينال شحال عندنا في لو سيكتور ديالنا لو كورون دو سيكتور شحال عندنا 220 فولت دونك قريبه لايش 240 فولت دونك سي سا غادي جو في لي اليمونتي فوالا دونك لا بروميير كيسيون هادو دو لامب L1 L2 مالهم عندهم نفس الظروف نفس لاليمونطاسيون ياك غديتهم بلو كورون دو سيكتور يعني عطيتهم لا ميم اليمونطاسيون فوالا راهم عايشين في نفس الظروف مي فينا هي لا لامب اللي هي بلو بويسونت كو لوتر كي فونكسيون بيان كو لوتر qui a plus de performance qui est plus efficace L2 donc L2 عندها un bon éclairage رغم ان عندهم نفس l'alimentation c'est important هذه المعلومه هذه vous avez compris donc L2 نحيد هنا لا ليميير باش ما ديرونجيكمش نعاودو شكون اللي هي بلو افيكاس في الاشتغال ديالها L2 elle est plus efficace dans son fonctionnement وشنو لا تاش اللي عندها l'éclairage متفقين فين هي L2 هذه elle est plus efficace très bien علاش elle est plus efficace à votre avis وحنا عاطينهم نفس التغذيه شكون السبب à votre avis هاد لا فالور نتوما دابا حيت
Vous avez déjà écrit la leçon, c'est pour ça vous répondez, vous brûlez la leçon. Donc la cause c'est que هنا عندي 100 وهنا عندي 60. Donc la valeur هذه indique quoi? La puissance de la lampe. Donc la lampe L2 est plus puissante que la lampe L1. Et on va parler d'une nouvelle grandeur physique qui s'appelle la puissance d'un appareil. Donc en général, un appareil a une puissance bien déterminée. Qu'est-ce qu'elle indique à la puissance? الدرجة ديال الاشتغال الجيد ديال الجهاز et le plus efficace. C'est-à-dire, إلا مشيتي نتايا مثلا لواحد une grande surface, بلا ما نقول السمية ديال هاد la grande surface, ولا مامون ديالك بغات تشري ان اسبيراتور. اسمع، ان اسبيراتور هذا اسبيراتور 1 وكاين اسبيراتور 2. انت باغي تعاون لا مامون ديالك، هذا مكتوبه فيه 220 فولت 1500 واط، وهذا 220 فولت وهذا 2000 واط. دونك شكون اللي فين غادي تشجعها تقول ليها شري؟ il vaut mieux acheter oui l'aspirateur. علاش؟ parce que il va bien aspirer la poussière. يعني شنو هي لاطاش ديالو الوظيفه ديالو؟ l'aspiration ديال لي بوسيير. دونك غيكون الشراء ديالو جيد ولو يكون غالي. واخا يكون غالي غادي تشجع لا مامون ديالك تشريه حيت الاداء ديالو جيد. سي امبورطون. شحال من ام كتشري داك الباتور ديال البيض كتقلب على داك الرخيص دغيا كيخسر ليها، ما كيبقالهاش مده طويله. ديما ملي نبغيو نشريو هاد لي مونتور مولينكس ولا اللي كيطحنوا بهم المسائل باش كنوجدوا السفوف باغ اكزومبل، ديما نشوفوا لا بيسونس شحال اللي مسجلها الصانع، وحيت سجلها الصانع غنسميوها لا بيسونس نومينال. اي حاجه سماها الصانع كتزيد عليها نومينال. صافي تفاهمنا؟ نكملوا لو ميساج ديال الصانع ديالنا. كيقول لنا اسمع مزيان، كيقول لنا هذا الجهاز الا خديتيه باش بلا طونسيون نومينال ديالو كون على يقين انه il va consommer une puissance de 60 watts. de 60 watts. كون على يقين. هذا هو المساج اللي كيوصلوا ليا الصانع. سميتها لا puissance nominale. Vous avez compris? Sans avoir besoin d'un appareil. يعني qui s'appelle le wattmètre. حيت pour calculer la puissance, on a besoin d'un wattmètre. Donc c'est pas la peine متى ولكن à condition انك تغدي الجهاز باش بتربطو التغذيه. دونك هنا هاد لا لامب L2 elle va consommer quelle puissance? La valeur de la puissance combien? 100 watts. Oui, 100 watts. ولكن à condition نغديها باش 240 220 تقريبا واط. صافي فهمنا؟ دونك هنايا pour aller plus vite parce que c'est la dernière séance. Exception هادشي nominal, c'est important. Alors je vais effacer. Donc غادي نديرو واحد السهم وتكتبوا nominal. Donc pour aller un petit peu plus vite, شنو غادي تكتبوا؟ Un appareil en général en fonctionnement, un appareil qui fonctionne, يقدر يكون مصباح ou autre chose. شنو خصو une alimentation اللي تنعيطوا لها le générateur. Vous êtes d'accord jusque là? شنو قلنا les grandeurs qui apparaissent? Il y a un courant I qui circule et une tension au bord de l'appareil. Voilà. I qui circule. Intensité du courant qui circule. Intensité. Écrivez ça. Du courant qui circule. Donc, غادي نهضروا هنا على I اللي كتحسب بالأمبير. Il y a une tension entre les bords de l'appareil qui fonctionne. De l'appareil. C'est U en volt. وشنو تعرفنا اليوم؟ Il y a une puissance consommée par l'appareil. Voilà. Il y a une puissance. Il y a la troisième grandeur. Puissance consommée par cet appareil. باش ما ديال لا بويسونس بلا لتر بي وشنو الوحده ديالها؟ سي الوات. هذا ثاني عاوتاني عيني فيزياء.
باختصار pour résumer اي جهاز كبير ولا صغير في حاله اشتغال عنده واحد تيار d'intensité I qui le traverse, une tension entre ces bornes et il consomme une puissance P. Et il y a une relation qui relie ces trois grandeurs. Pour ne pas tarder, il y a toute une expérience qu'il faut faire. Donc, mettez la vidéo sur notre groupe Facebook. Il y a la vidéo qui permet de confirmer qu'il y a une relation entre ces trois grandeurs. Il y a P égale U fois I, P en watts, U en volts, I en ampères. Vous êtes d'accord? وهذه bien sûr غادي il faut l'exploiter. غادي نديروا لها وصفات المثلث وغادي نخرجوا ماذا؟ les autres grandeurs وحده en fonction de l'autre. Vous avez compris هذه بلا ما نضيع فيها الوقت ثاني. Donc هنايا vous devez voir la vidéo راه كاينه en arabe et en français qui confirme qu'il y a une relation entre ces trois grandeurs. Un appareil qui consomme une puissance P, à quoi est égale la puissance? Le produit de sa tension entre les bornes de cet appareil par l'intensité du courant qui le traverse. Vous êtes d'accord? Mais il y a une autre précision. Voilà. C'est important. Donc, à la relation P, linéaire U, I, ou les etc., U et I, malin. Ça dépend de notre appareil, il fonctionne en régime continu ou bien en régime alternatif. C'est important. شوف باش كنغديوه انا مخدمه مصباح بحال دابا انا باش مخدمه هنايا بهاد لا رالونج كي غولي لا بريز ياك حنا عارفين في الدار عندنا اون طونسيون ولا ان ريجيم التيرناتيف متغير هادشي تشاف في دوزيام اني دونك ايكوتي بيان لا ريلاسيون هادي elle est vraie pour tous les appareils qui même يكون النوع ديالو pour tous les appareils en régime continu. En régime continu. C'est clair? يعني أي جهاز شوف معايا ثلاجة تلفازة بيسي فران ميكوات أي جهاز مادام كيتغذى بالكونتينيو ما نخافش. Je peux appliquer cette relation sans avoir peur. ولكن pour quoi? شنو بقى لنا كاين ريجيم alternatif. Attention, attention, attention. Vrai seulement pour les appareils de chauffage. De chauffage. Et les lampes à filament. أنا غنشرح لكم دابا هذا الشيء. متى؟ En régime alternatif. Je vais l'expliquer tout de suite. بغينا نطبقوا العلاقة P كتساوي U fois E. خدمت واحد الجهاز. Par exemple البيسي ديالي. ياك البيسي ديالي راه مربوط باش بلا بريز. ولا بريز إلى en régime alternatif. هاد البي اللي كاتبها الصانع في اللوحه الوصفيه في لا بلاك سينياليتيك ديال البيسي ايكوتي بيان سمعوا مزيان بي ديالو الي ديفيرونت ديالاش ديال او اللي كاينه بين مربطيه حاليا و او اي اللي كتدوز فيه الا درت الجداء ديال او و اي الا درت ان فولتمتر بور كالكولي او سمعوا مزيان و ان امبيرمتر بور كالكولي اي ودرت الجداء ديالهم غنلقاها ديفيرونت على بي اللي مكتوبه فاش في الجهاز. On ne peut pas appliquer cette relation. P est différente de U مضروبه في U. اتفقنا حيت هذا ماشي جهاز تسخين. خاص يكون ان اباريل دو شوفاج سيتادير شنو فيه؟ اون ريزيستونس شوفونت. راح نرجعنا لي ريزيستونس شوفونت يعني كي كونتيان هنايا غادي نديرو هادو كلهم مالهم هادو بين قوسين contient, ils contiennent
résistance chauffante. Résistance chauffante. زيدوها s'il vous plaît. علاش هادشي كامل؟ حيت il contient des résistances chauffantes. نزيدكم هادي ولا هذا. شوفوا هذا إلا خدمتو أنا وهنا كتب ليا الصانع كتب ليا أنا غنقول لكم شحال كاتب جو فو فيغ ان بيتي كالكول 12 واط مكتوبة 12 واط ا كونديسيون غديت 6 فولت هنايا راه تنقرا هنا غديتو باش نفصلتو بالالتيرناتيف اسكو جو بو ابليكي لا ريلاسيون Oui, pourquoi? C'est un appareil de chauffe. La même chose بالنسبة للمكواة، le fer à repasser. Le fer à repasser نخلي غير شوية فوق الحوايج غيتحرقوا. دونك تا هو فيه une résistance chauffante. نهضروا على المصباح هذا دو السوليك، علاش كنقولوا افيلامون؟ اون فوا نشغلو، شوفوا معايا، اون فوا نشغلو راه ما نقدرش نحط يدي هنايا. C'est très chaud. حيت فيه داك لو فيلامون il joue le rôle d'une résistance chauffante. هذا لا. هذا كاتب ليا فيه الصانع هنايا 26 واط الا شغلتو باش بالالتيرناتيف تبعو مزيان او مضروبه في اي وحسبت ما انا با لو اسي دو طون مالوروزمون مع هذا التعليم بالتناوب ما عندناش الوقت مي vous allez voir la vidéo réalisée réellement sur votre groupe Facebook وحنا تنوجدوها غادي نحطوها لكم جو بونس راه تحطات par mon collègue. Ça fait? Sont maintenant? Non. باقي لنا واحد 10 minutes. شحال هادي 26 واط. دونك غادي نديرو ان امبيرمتر ان فولتمتر بوغ افوار او اي اي. وضربناهم في بعضياتهم واش غنلقى 26 واط؟ هنا. نو بيان سور كو نو. حيت هذا ما داخلش مع لي زاباري دو شوفاج. هذا علاش دخلناه مع لي زاباري دو شوفاج حيت تيسخن. صافي واضح الامر. صافي. دونك كتبتوا لي هذا الشيما. Vous avez écrit ce schéma, il est important. D'abord, il a donné la question. Je vais dans la caméra dirigée, s'il te plaît. Oui. Et باش ندير une dernière relation. غادي يعطيوني في نهار الامتحان ولا في الفرد دابا نقدر ندير لكم في الميني كونترول. غادي باش ندوزو لواحد اكزرسيس. يلا ها الياس، tu en retard. Exprimer, شو على سؤال. Exprimer la puissance dans un appareil de chauffage. صافقنا شوفوا هنا كيفاش غادي نتحايلوا on va jongler avec les relations. Exprimer la puissance, c'est-à-dire P. ياك بغاو ليا بي فيه خارجه الناس تحلي عيني حلي عيني. La puissance dans un appareil. شنو بغاو ليا P؟ صافقنا هذا يلا بغاو بي à quoi est égal P qui peut donner l'expression de P 8 fois I عاد شفنا هذا بعد P égale U fois I. ملي كنسمع un appareil de chauffage automatiquement il contient une résistance chauffante. وملي قلنا une résistance chauffante c'est un conducteur ohmique qui obéit à la loi d'Ohm. Qui peut rappeler la formule de la loi d'Ohm? U égale exactement U égale à R fois I. Donc عندي deux relations je vais les fusionner وحده في قلب وحده. Comment? وشوفوا معايا ياك هما بغاو P راه قالك exprimer la puissance غنقولوا واخا P égale U fois I ياك P égale أنا خدامة دابا غير P فعاود ما نكتب U je vais la remplacer par R fois I. D'accord? Aya R fois I. Et je continue. Multiplié par I. كملنا. Donc à quoi est égal P? P est égal à R fois I fois I. Ça donne combien? I au quart. Très bien. Donc كاين دو كا اما كيقول لك اكسبريمي وتحطها sans aucun détail تخدم هذا الشيء فين؟ في لو برويون. D'accord? واما كيقول لك avec en justifiant la réponse. Donc en justifiant la réponse غتعطي هذا لو ديتاي هذا. صافي واضح؟ هنا pour terminer rapidement غادي نهضروا على la puissance totale consommée dans une installation domestique. مثلا حنا غير في هاد لا كلاس كاينه la puissance totale consommée. C'est la puissance ديال هاد المصابيح عندي P1 plus P2 مصابيح شحال عندي 4
5 plus le PC plus le data show. C'est-à-dire la puissance totale هي المجموع ديال لي بيسونس ديال الاجهزه التي تشتغل في نفس الوقت. ياك اتفقنا؟ ملي كيقول لك خدمت كذا وكذا on va faire tout de suite un exercice. Écoutez bien. Mais le disjoncteur فاصل اللي كيلعب واحد الدور د الحمايه هو اللي كيحمي لينا المنزل ديالنا، كيكون في الدخله ديال الباب اون جينيرال فاصل. سميتو لو ديجونكتور. اسمع مزيان. Écoutez, هاد لو ديجونكتور لو فابريكون تاني تيحط ليا عليه ماذا؟ معلومات. ولكن شنو كيقصدوا بالمعلومات؟ دابا ما بقاتش شنو هي هذيك نومينال. نو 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 نسيت ما قلت لكمش واحد القضيه سي امبورطون. قلنا كتحط لا بويسونس نومينال الا كانت بالدبل ياك، كتحط لا تونسيون نومينال الا كانت بفي. شي مرات كيحط ليا معلومه بالا. شنو هذيك؟ لانتونسيتي نومينال. كنزيدو نومينال. رجعنا لاباري ماشي ديجونكتور. خلي ديجونكتور دابا غير تفكرت واحد القضيه. شنو كتمثل هذيك؟ شنو لو ميساج اللي كيقول لي الصانع؟ ديما كيحط لك بعدا لا تونسيون نومينال، ما يمكنش ما يحطهاش. انت باغي تشغل الجهاز خصك غير دير. دونك خصنا اون تونسيون ضروري يحطها لي. دونك ها هي 6 فولت كيقول لينا غديتيها ب 6 فولت. هاد لو كالوريمتر الا غديتيه ب 6 فولت كون على يقين سيمر فيه تيار لانتونسيتي ديالو 2 امبير. هذا هو لو ميساج بلا ما تحتاج لاياش الامبير متر. دونك تيسي والله يقدر يعطيك المعلومات بثلاثه لي كاركتيرستيك نومينال بثلاثه، يقدر يعطيك غير 2 منهم. صافي واضح؟ رجعوا لو ديجونكتور. شنو فيه هذا؟ فيه مثلا 10 امبير كاتبها مكتوبه. سا فو دير كوا؟ كيقول لك لو ديجونكتور تيقول لك شو راه الا تجاوزتي 10 امبير من عند تشغيل الاجهزه. مثلا عندي اي 1 اي 2 اي 3 اي 4 نفيلاسيون حيت عندنا تركيب en dérivation. Le montage domestique est en dérivation. Donc I total à quoi est égal I1 plus I2 plus I3, etc. Vous avez compris. كيقول لك إلا تجاوزتي 10 أمبير 10 أمبير غتهبط المكانة كما تنقولوا حنايا. يعني تجاوزتي داك I max. Donc ce qui est sur le disjoncteur c'est maximal. هادي غادي نكتبوها. دابا غادي ترسم ليا ان ديجونكتور هنايا. دير ديجونكتور 10 كتكتب ديسجونكتور ياك. عطاني مثلا 10 امبير غير مثلا. كاين اللي كيعطي 20 سا ديبون. هادي شنو هادي؟ اي ماكس. دونك غتبقاو معايا سيل بوبلي سيل بوبلي. مابقالناش بزاف. صافي سو سور ديجونكتور. بارفوا كيعطيك مثلا 2200 واط هاكا. يعني سي بي max. صافي تفهمنا؟ Vous avez compris. شي مرات كيقول لك كالكولي بي ماكس ما كيعطيهالكش. عندك الحق تستعمل العلاقه بي اكوا تيغال يو فوا اي. دونك نقدر الا درت هنا ماكس اوتوماتيكمون غادي ندير هنا ماكس. منين غنجيبها هذه؟ من ديجونكتور 10 امبير. يو في المغرب سي 220 فولت. يو ديالنا في المغرب لا طونسيون كاع الاجهزه تشتغل ب 220 فولت. فهمنا؟ وشحال غادي نلقى؟ 2200 واط. الا قال لي حسبها صافي واضح؟ Vous avez compris هاد. Donc ce qui est sur le disjoncteur c'est maximal. فهمنا؟ Tu peux fermer la porte s'il te plaît. حبسيها باش ندوزو ليكزارسيس ديالها.